رحبتوا بالناس كل. فما زاد سي حمادي المحيرسي، سي حمادي المحيرسي كان مسؤول سابق معنا في الترجي وسير معنا وضحى برشا في الترجي والتوا مغروم بالترجي، هو رياضي كبير. سي حمادي قوم باش يعرفوه. انت جبته به. انا حبيت نتكلم، مانيش باش نحكي على الاقطاب الموجودين هنا في الترجي ولا في الرياضة التونسية، اما حبيت نتكلم على في الترجي كيفاش كان فما مشروع شاركوا فيه الناس الكل وشاركوا فيه الناس اللي قاعدين هنا، والمشروع هذاك وصلنا به عام 77 باش هزينا اول 77 77 78 هزينا les doublés. انا اليوم عندنا معنا مدام فاطمة المزوغي اللي هي لاعبه كبيرة و ancienne internationale de basket، وانا قبل ما حضرت في الترجي قالوا لي اللي هي كونت فرع كره السلة في الترجي، وهذا شيء انجاز كبير. معنا سي عبد القادر بن سعيد، سي عبد القادر بن سعيد مسير المعلم، ما نجمش نقول عليه اللي باش نقول عليه في التسيير، ما فماش من المسيرين الكبار تاع البلاد في الرياضة، مش في كره السلة، à part كره السلة، وعرفته مليح انا. وفما فما فما حاجة spéciale، الناس اللي باش يكرموهم اليوم كل تعاركت معاهم نهار. سي عبد القادر تعاركت معاهم في الريال. لا سي عبد القادر ومحمود معناها عركات رياضية هكايا، راي نعطي راي مخالف. وسي عبد القادر انا شرف كبير باش نراك معنا وباش نكرموك، وهذا c'est la moindre des choses. اما سي سيد قسنطيني اللي هو خويا علمني كرة السلة، وعلمني مش كرة السلة كيفاش نلعب كرة السلة، اما كيفاش نلعب كرة السلة يبدا عندي اخلاق ونطلع بالاخلاق هذوكم باش نوصل انا لاعب ينجموا يقدروا العباد الاخرين، وكون اجيال كبيرة. وجا للترجي في فترة اللي الترجي وقتها حشى بيه، ولقى لاعبين قبلوه وخدموا معاه، واللاعبين هذوكم هما اللي تاسست عليهم النجاحات الكل اللي جات من بعد. سي محمود بدوي مثال نتاع joueur اللي يطلع من joueur حتى يولي مسؤول كبير في البلاد، لاعب قديم من ولاد الترجي، من تكوين الترجي، نزيد نعاودها باش يقولوا ليش ما قلتهاش. وسي محمود كان لاعب ومن بعد ولا مسير ولا مسؤول على فرع كرة السلة، ومن بعد ولا هو ال manager نتاع l'équipe، ومن بعد ولا هو الممرن نتاع l'équipe. و comme manager وممرن ورئيس فرع كرة السلة هز الألقاب. Bon انا من بعد هذوما انا التاريخ برشا ما نعرفوش بكدا، je préfère الناس الاخرين يتكلموا، على خاطر انا باش نتكلم على رشيد c'est une histoire، c'est une histoire du basket الكل. وحبيت نرحب بريت واحد دخل توا وحبيته يجي اليوم، هو سي مرتضى بالحسين. سي مرتضى بالحسين هو مانيش نتكلم عليه لاعب ولاعب ومشى للفريق القومي وجا بعدي وقت اللي لعب، كي انا كملت هو جا وكنت نعرفه، اما تلاقينا برشا العوام التالية، خاطر هو يرجع له الفضل باش رجع فرع كرة السلة، يرجع له الفضل هو والفريق اللي معاه، سي اكرم بن محمد وسي عزيز الشيب اللي هو كان يلعب معانا، وسي بداي اللي رجعوا كرة السلة وصرفوا عليها وعملوا ال terrain بناوه، الضوء ركبوه هما، ومن بعد تقصاو، ومن بعد عملنا intervention توا رجعوا منهم، هو مازال ما رجعش، اما عنده مشروع وعنده دراسة كاملة على فرع كرة السلة. حبيت قبل ما نكمل نحكي شوية على التاريخ نتاع الترجي. هو ترجي section basket تأسست عام 36 37 مع ال natation مع ال volley ومع l'athlétisme. كان فما سي مصطفى مزيخ، سي حمادي المحرزي، خميس بن ميلود، ومصطفى بزداح. من الاول في ال10 سنين الاولانيين صاروا تعبت شوية، اما من بعد بالخدمة نتاع سي منوبي ورضا الزملي شدوا صحيح مع les Européens وعملوا une équipe تلعب مع جمعيات اللي كلهم من فرنسا ومن ايطاليا. ومن بعد ال section هذيا تنحات وفات وقفت. من عام 1948 باش ترجع كان 1954. الجوارات نتاع اللي جاوا في ال période هذيك الكل تفرقوا ومشاو للجمعيات الاخرين. ال départ نتاع section كي رجعت من بعد كان مع سي مختار الطرابلسي، بشير بن اسماعيل، وبوب سعيدان الله يرحمه، ولاعبين وقتها كانوا شباب، سي شادلي ومحمود يونيس، سي طاهر الشريف ربي يشفيه، سي محمد سعيدان وعبد الغادي الصغير. donc فما repart à zéro وما كانش فما les moyens بالكل. وسي بوب سعيدان الله يرحمه كان هو اللي شاد صحيح، وكان ال section هذه عندها زوز كور و3 دينارات. اللي كان المرحوم اللي شد صحيح باش يرجع الفرع هذا هو سي شادلي زويتن، اللي ضخ اللي يلزم الجمعيه، وحط عليه راسها سي محمد الخنيسي اللي كان هو اول président actif تاع section basket، وكان en collaboration مع بوب سعيدان الله يرحمه. والجمعية ولات تقدمت بالقدا وشدت معناها صحيح مع وقتها رادس، وداد مونفلوري، وستاد نابليان والزيتونه، وتقدمت ووصلوا معناها حتى finale تاع coupe برا، وكان ال résultat باهي. مع بوب سعيدان فما جوارات مشاو برا وبعد رجعوا هما، وكانوا في الفريق القومي كان فما خمسة لاعبين من الترجي الرياضي. كان فما سي منجي الحداد، سي لامين قلال، سي مختار الطرابلسي، وسي بشير اسماعيل، كلهم espérantistes. في العام هذاك l'équipe féminine elle a été consacrée championne de Tunisie à deux reprises، 59-60 و 60-61. مشينا سي خنيسي عام 67 بعد الالعاب المتوسطيه ما عاونش برشا ال section، وعم بوب قعد وحده الله يرحمه، وقعدت l'équipe تمشي، مرة تطلع مرة تهبط، حتى لين جاء المشروع اللي انا نقول مشروع كبير، اللي انا حتى البارح معناها اتصل بيا سي عبد الحميد عاشور وقال لي: يا محرز، قول الكلام يلزمك تقوله، وانا كنت باش نجي اما انا راني في فرنسا. هي مشروع كبير. المشروع هذا بدا سي عبد الحميد عاشور حطه مع سي عبد القادر، مع سي منصف الشريف وبرشا عباد. بدا المشروع هذا خاطر الترجي وقتها عندها لاعبين مستوى عالي وكانوا صغار، نفكر junior كيما رشيد، كيما كتاري، كيما حموده، كيما برشا برشا، ومعاهم الكبار توجاني وخميس وش اسمه توجاني وكمال المقني، هذوما الكبار، الاخرين كل صغار. بعد جا خميس دخلاوي وجا وحده، برشا نسيتهم سامحوني. بدا الخدمة هذه سي علي الكرابي. سي علي الكرابي خدم خدمه، هو من احسن الممرنين اللي تخلقوا في البلاد. بدا خدمة وكون جمعية صغار وعندهم معناها قدرات كبيره، ووصلوا لاعبين في الفرق القومية الصغار كل تلقى لاعبين الترجي. juste من بعد section جاء سي رشيد القسنطيني. رشيد القسنطيني هو خذا اللاعبين هذوكم طلعوا في ال palier العوام الاولى، ال 65، 66، 64، surtout 63. الفريق كان متوسط، كنت نلعب انا معاهم، كنا باهيين، نوصلوا sixième، cinquième، اما نخسروا. وبدينا نقدموا اللي حتى لين ولا الفريق واقف. وقت اللي الفريق وقف، سي قسنطيني مشى للسعودية خلينا وقتها وقعدنا احنا. وخمم انا وقت كنت صاحبي مصطفى بوشناق، كنا فرد بيت في الفريق القومي. استشرت مع المسيرين سي عبد القادر وسي عبد الحميد، قلت لهم نجيبوا سي مصطفى بوشناق، هو لاعب وممرن. وجا سي مصطفى بوشناق مرنا والفريق طلع، واللاعبين معناها تحروا بصفة كبيره. وكان خاصة انا نقول اللي الجمعية كانت عائله، عائلة اللي انا عمري في حياتي لعبت ailleurs، عمري ما ريت عائلة كيما العائلة هذيك. نضحكوا، نلعبوا، اما وقت الماتشوات حاجة اخرى، الناس كشخين في الدم كما نقولوا. وبدات الملحمة وبدينا نربحوا وهزينا الالقاب، وفاو les trois titres، les six titres جاو مع بعضهم، كملوا les six titres. دخلنا في مرحلة اخرى. مرحلة اخرى بدات من الاول بالقدا، وبعد بداو جوارات القدم surtout نتاع l'Espérance برشا بداو يبطلوا، برشا بداو يبطلوا، ودخلنا في برشا انتدابات. وصلنا نبدا عندنا ثمانية تسعة ملاعبيه معنا من برا وزوج جوارات من الترجي. malgré ça l'équipe شده صحيحه. كان فما سي رضا بوعجينه يذكر بالخير، كان فما سي حسين العلوي الله يرحمه، خدموا وتقدمت l'équipe، هزينا trois coupes. ومن بعد trois coupes هذوك ولينا نلعبوا على ال play-out. هذايا ما عجبش الادارة نتاع الترجي. الملاعبيه تلعب ماتش ومن بعد تخرج، جماعة Espérance يبداو يتبكاو والاخرين يفركسوا فين باش يمشيو. معناها انا نقول مش هذيك الكل من اللاعبين هو قاعد مرتضى بالحسين، وعلى هذاك مرتضى بالحسين من بعد قاعد في قلبه كيفاش الترجي تنحى، وعلى هذاك هو سافر. انا شو نقول؟ المشروع هذا وصلنا هزينا تسعة تروات، يلزمنا توا بولادنا بمستواهم العالي فنيا واللي تحب انت، قاعدين هنا وفما اللي ما جاوش وفما اللي ما في بالهمش، نجموا نعملوا مشروع اخر. ما يلزمناش نخافوا باش نقولوا فما مشروع، خاطر انا مرة وقت تكلمت وقلت نشوفوا نعملوا évaluation نتاع ال section actuellement، ما راني كان فما شكون مشى لرئيس الفرق قال له راهو معهد قسنطيني باش يعمل لك انقلاب. انقلاب نتاع شنو اخي؟ انا باش نولي président نتاع section؟ انا ما حاجيش président، انا ما عمري ما خمم الحكاية هذيك. وصارت حمله ضدي في الفيسبوك شيء مهول، حمله ماهوش ولد الترجي ماهوش لشنو، معناها حمله كبيرة على خاطر مشروع. انا شو نقول تو؟ عايشك يا سيد، خلينا نتكلم من فضلك. المشروع هذا انا شو نقول؟ نجموا نعملوه بال esprit de collaboration ونعاودوا ايش بيه نعاونوا، كان نجموا نعاونوا الفريق نعاونوه، على خاطر كي الترجي نحاوها حتى حد ما طلب الاذن نتاعنا. ما توا كي انا نتكلم حتى حد ما يقول لي لازمك تاخذ الاذن هنا ولا برا.